ها يا مرة ولك يلا، صار لي ساعة، صار لي ساعة مستنى انا. طيب يلا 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 بسرعة سيب يخلص العرس. ايه علينا على النسوان، تستنى على النسوان. شو هالحماضة، شو هالعم بعدها من جاي يا الله. ولك يلا يا مرة حميد، طلعت فطست ولا بالسيارة، سحت سحت والله من الحم. يلا خلص العرس، صاروا الناس بتعشوا، بتعشوا الناس وخلصوا. انا جاهزة. شو جاهزة شو؟ ولك هذا كله 5 ساعات الله وانت تساوي بس بالشال؟ ما تكركب معي. تكركب معك؟ ليش ربي؟ يلا اطلع اطلع. هاي بعدني ما لحقتش اعمل. ليش؟ ما لحقتش اعمل مكياج. جوزي مجنون.